طبعا جوعان وماكو اكل بالبيت، 2:30 بالليل. شو نسوي؟ نروح ناكل. اول شي نجيب من هذا الحليب، انه هي هسه بالليل هذا الحليب خبطوه ويا القهوة، بس هي قهوة مو مال الليل، فانا راح اخبطه ويا العالم. خلينا نجيب المكرونة ويا هاي الرامية، فهذا راح يصير عشاء. هسه جبت هذا الحليب والقهوة، وانا اول شي نكسر هذا شوية من الحليب، حيفتح اليوم عصلق لا انفتح. ندير الحليب، هسه ندير القهوة، خلطة خلطة بسيطة كما ويانا المشروب. خلينا نقعد نحضر الاندومي. طبعا بيها صلصتين جبن، وهاي اللي قسم الصمت اللي انا اصلا ما اخليها كلها. هسه بعد ما خلصت عندنا ندير البهارات. هاي يعني اني ضد ال spicy واكره ال spicy، فادير نصها او ربعها، يعني ما ادير هواي من عندها. okay، درت هوايه بالغلط، راح اموت. ندير الصلصه مالتها اللي هي جبن. ايش نسوي؟ نخلطها خلطه محترمه، وهذا هو الشكل النهائي.